أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اجعل لي آية قال رب اجعل لي آية ما شاء الله ما شاء الله. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. الله أكبر. الله. ما شاء الله ما شاء الله. آفرین آفرین الله يقويك. ما شاء الله آفرین. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. الله ما شاء الله سبحان الله. ما شاء الله. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. ما شاء الله ما شاء الله. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. الله أكبر. الله الله الله. ما شاء الله. ما شاء الله. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. صدق الله